واش راك طنطا؟ صبا لاباس؟ هذه غيبة هذه. بيان. راه لا غيبة، عيطت لي. سا سباس بيان. صافا ولا غير بيان خدمة. معاودنا كيفاه؟ يا ودني انا نجري مازال نجري سبيطار كدايا عندي لي رونديفو ثاني. راك تعرف لازم واحد يجري شوية تجري عليها لازم Tu sais pourquoi je t'ai appelé هذاك ولا عيط لك؟ ما على باليش ما عيط قالوليش لي اختي ارواح جيت ما على باليش. عندنا سبيكتاكل موا دو نوفمبر ان شاء الله. ان شاء الله. عندنا سبيكتاكل اون ا بونسي ا جينوكسي. شحال الجروب تاعنا؟ شحال انت ما درتش لا سين؟ والله ما على بالي. اون فري ما على باليش باسكو عندي عام عندنا قريب عام ما طلعنا سرسان كدايا. un peu difficile en plus de ça على باليش كومون سا سباس مع عمر لازم نهضر معاه ثاني باش نشوف كيفاش باسكو انا عام بدي ما على باليش كيفاش اسكو كان نطلع سرسان ما على باليش مازال ما سيتش كاع دوك هاد ليطا في لونديكاب هادي مازال ما سيتش كاع يطلع سرسان. يعطيك الصحة بونسيانو انا نقول لك ديريكتومون لازم نشوف مع عمر قبل. بسيكولوجيكمون ما راكش بري نكذب عليك ان بو ديفيسيل باسكو انا فريمون راني حايب لونفي عندي انا راني حايب. راك خايف؟ صح راني مبانيكي بارابور للودني. بارابور لودني ما على باليش كيفاش لازم لي روتور سبيسيال لودني كدايا باسكو هاد اللي راهي والو مازال هكذاك. سا سباس بسيكولوجيك لازم نشوف كيفاش ابراهيم. سا سباس هنا تقدر تطلع سير سنة سي المومون او جامي. زيد تكمل هاد العام كلك بوبي عام ما درتش لاسان عام يوناني ريفليشي. Deuxième partie d'actuel, merci de rester à l'écoute. Si vous venez de nous rejoindre, nous vous rappelons que nous avons abordé en première partie d'actuel les polémiques qui touchent le ministère de l'Éducation nationale, la question des manuels scolaires. Nous avons enchaîné sur l'actualité économique avec cette annonce du ministre du Commerce qui concerne le retour de l'importation des véhicules de moins de 3 ans. شوف ابراهيم دوكا بعث لك فوالا اكزاكتومون الوغ بعث لك ان صون في ودنك لا دغوات دوكا كتسمع فيه لا دغوات دوكا اذا سمعت اغوش قول لي سي هذيك لوغاي لو صون اللي في الكوتي دروا سي بور ماسكي لوغاي دغوات باش نسمعو باش تسمع من الكوتي غوش داكور كيف اشاك فوا تسمعها قول لي ادروات توجور اذا سمعت اغوش ادروات خليها كي هكا تسمع غير لا دروات كي كان لا غوش ولا نرفد فوالا اكزاكتومون داكور توجور ادروات حلو. شوف ابراهيم واحد ما يكذبش على روحو الكوتي غوش ما عادش تسمع به ماكش تسمع بها كاع il y a pas de solution par rapport à ça. Donc ce qu'on va faire maintenant c'est que c'est l'oreille droite تاعك on va se concentrer عليها اللي مازالك فيها تسمع بها on va essayer d'améliorer l'acoustique تاعك l'appareil اللي كان عندك يكوفري probablement pas toutes les fréquences كتسمع انت دوكا عندك ان بروبليم في لي فريكونس ايغو لا ميوزيك لي سون ايغو هادو ماكش تسمع فيها جاب on va tenter un autre type d'appareillage اللي راح يعاونك اللي تقدر probablement تقدر تغني به بالك يعاونك on va tester on va voir si on va faire un suivi et tu vas me dire tu vas واحد تجي عندي ولا نجي نجمعك même si tu veux نطلع معاك يا با souci on va faire un tour d'accord on va se concentrer si ça marche pas avec ça on verra autre chose. منعم
كحله براهيم هو شباب كحله لاباس هو براهيم لاباس براهيم فيك كامل والله الحمد لله انت الحمد لله الحمد لله الو السلام عليكم عمر معايا ياك هاي صورك هاي انتيك اسمع تقدر تطلع لي السطح تحقق هاي صح باسكو اون فري عمر انا لقيت ديفيكولتي بزاف باش نعيط لك كوم سي ما على باليش شغل ماشي انا اللي عيط لك شنو هي لا ديفيكولتي اللي خلاتك ما تدخل؟ ها وشنو هي لا ديفيكولتي اللي خلاتك؟ الديفيكولتي اللي خلاتني باش ما خلاتنيش باش نعيط لك سيك واش صرا كاع عيطيك عمر واش صرا واش جوزت انايا كدايا كاين حوايج اللي درتهم جي مي لي بوين سور لي زي درت لي بوين سور لي زي درت في راسي بلي جو كونت بلو سور توا فاش؟ اصبر دوكا ما فهمتش انا ما نوليش شكون قال لك راح نولي انا مانيش حال نولي انا نهضر معاك على شينوكسي با بلوس موسيقى سكيليا essentiel. قدام اوكي قدام معايا فوالا شغل سي دوكا وقتاش الكونسير قال لك وقتاش؟ كونسير قال لي في نوفمبر في نوفمبر وانت تيبري نتا قول لي اسكو راك واجد راك اسكو او فون دو توا راك واجد هذا ما كان كون ما كنتش بري انا دي سيتياسيون انا جوست لي بروبليم اللي راهم جينيني سي باش نديكوفريه سي لونديكاب تاعي هذا ما كان ولا انا كي عيط لي ناصر قال لي هكذايا جاب لي ربي ما خممتش فيت باش عيط لك شغل هذيك هي ديريكتومون جاتني في راسي جافي اونفي احنا حاب نطلع سور سان عيط لك ديريكتومون عيط لك قلت لك فوالا جو بروبوزيت لك باسكو بالك جاب لي ربي ملتم من لاسين لا بريمير سين اللي خدمناها هكذا منا اللي بدات فريمون شغل كانت عفسه شغل اون ماجي تاع جاموكسي قلت اللي بدات سي فريمون شغل 10 تاع جاموكسي جاب لي ربي دوك لو كان نطلعوا سير سان نون فا ريفيفر هذاك ليموسيون مي شنو كاين عفسه تقدر تعيشها ليموسيون لو كان تاكسبتيها برك هذا ما كان انا باش جيت عيط لك سي صح. تحب يقول شوي هذا بري ما. باش نكسبتي ليموسيون تاكسبتيها. على بالي واش راني شوف- نهضر شوف خويا هذا واش انتم باش نكونوا كلا تاكسبتيها لو في نكونوا كيف كيف سير سان لو في كو نتا براهيمك مع عمر سير سان جينوكسي شغل تو اكسبت لو في باللي مازالها كاين موسيقى مازال كاين جينوكسي هذا ما علاش عيطت لك انا دوكا انا ماذا بي انا جوستومون سما رانا سور لو ميم بوين رانا سور لو ميم بوين دو في رانا سور لا يا ميم با دو سوسي يا با دو سوسي بارابور ا سا انا لو أنا بروبليم ما تاعي دابي. سي لونديكاب هذا ما كانش ما عندي حتى بروبليم حتى اخر بون سكونسونطر على هذا الكونسير ومن بعد ابخي اون فافوار ياخذ دوكا الكونسير دوكا انا قلت لك دونك تا اكسبتي تسمع شغل نورمال دوك انا هكا نعيط للناس نقول له يا ودي صح. اوكي سي بون قلت لي هكذا. خلاص يا اوكي خلاص كيما مر فينا سي بون ليسونسيال هذا هو يا الصح. اوكي لا تهلا
نحوس نفهم، ريحت نتعلم وخليت العديان في عقليتي تقول وتخمم، تضحك وتمسخر في وجه التبسيمه الصفرة والشبح في الهدره، اللي في قلبه الشر عمره ما يقدر يعاشر، والرجل الحر دايما تلقاه صابر، هذه 10 سنين والرا فوق داري محمل، هكذا في راسي خو واش فيه خلني لازم نكمل. جي سي ان دا ريبريزونتي même si ça sort de la merde c'est notre fierté. On n'a rien, on a tout, l'avenir est à nous. كيما تحب عربية ولا فرنسي سي ار جي سي ان دا ريبريزونتي même si ça sort de la merde c'est notre fierté. On n'a rien, on a tout, l'avenir est à nous. كيما تحب عربية ولا فرنسي. Si grave. Si grave. عندك المفتاح. لونج ما كاينش لونج. هكذا منك تسمع الصوت. انا سمعت قبل لا ميلوديا تسمع الخطأ. ما نسمعش الخطة. هكا ما نسمعش نسمعهم. ندير واش لازم ندير وما نخممش في اللي جاي، خلي المكتوب يخير، بدل واش نقدر ندير الخير عمره ما يشاور. هكذا بدات حكايتي مع الراب بعد ما كنت مرمي في غابه مديكيزيا بالقدرون والبيطون، واحد ما يقدر يفهمني ولا يفهم واش نكون، مع راسي نحوس ونسقسي ما كاش لا ريبونس، صغري راح مع صوت الرصاص ولي طراس تاع الموس. هذه الدوزيام فوا ريكيبيريت غير بالفلوس، كاع ديال الفلوس باسكو راح هذه دوزيام ريبات خير من الاولى. ماشي راح لي طون شغل كان ليسباس شغل راح لي لانسري في الخطه باينه حكم الروتر كيما موالفين نخدموا الروتر تاعك نتاع حكم عليه كما كنت ندير في وحدي هكذاك نخدم وحدي، لكن سي ميم اللي ما نسمعش الخطه نكاردي الفلو تاعي نعاود نسمع شغل كي ندير تروح لي اكابيلا تقدر تخدم هكا فوالا شغل نكاردي خلينا ستوري فراس Salam alaikum. Bonsoir. Bon, apparemment, gars, l'équipe Rayhana. Ça fait plaisir de vous revoir. Donc, ce que j'aimerais aujourd'hui, c'est que voilà, vous nous soutenez et vous soutenez spécialement Brahim parce que voilà, Just a une période un peu difficile. Donc, j'aimerais que vous fassiez du bruit pour Brahim aujourd'hui. Faites du bruit. Ça fait plaisir يا الزح. السلام عليكم. Bon, retour après un an. واحد الوقت ما كنتش شغل درت في بالي بلي سي بون خلاص، كانت لا سيتياسيون تاعي كيفاش كدايا كيفاش واش كنت عايش، كنت داير في بالي بلي سي بون سما شغل لازيك كدا هاد المود دو في تاع اللي راني عايشو سما لازم نتبدل. بروبليم راهو في لازم نتبدل. ما حبيتش نتبدل. Sous les plafonds de mon quartier.
Sous les bas-fonds de ma Tessie, sous les bas-fonds de mon quartier, sous les bas-fonds de ma Tessie, sous les bas-fonds de ma Tessie, sous les bas-fonds de ma vie. ندير واش لازم ندير وما نخممش في اللي جاي، خلي المكتوب يخير، بدل واش نقدر اللي يدير الخير عمرو ما يشاور. هكذا بدات حكايتي مع الراب، بعد ما نمر ونقابل ديك الزيا بالبطرون والبيطون، واحد ما يقدر يفهمني ولا يفهم واش نقول، مع راسي نحوس ونسقسي، ما كانش داري فوق صغري راح مع صوت الرصاص ولي طراس تاع الموس نستقصوا المشاكل، غابت الحنانه حضنتنا راه فيولونس، حتى وين جا اليوم اللي طلع فيه النهار وفطرت بلي كوشمار مكتوب عرفني مساغ الحياه فيها النيه، فت معاهم العقليه مش خدت اسبوار، باكو في جيري بكوره مزي وحدي تجي، درنا لي تفليد فورمينا جروب اوكسيجين، وقت رجعنا خاوه في الدم نقاسم الفرح والهم، محشيتني نحوس يفهم، الحنوشه شافوني مع النواقره قالوا راه يخلط في السم، نحوسش نفهم، ريت نتعلم وخليت العديان في عقليتي تقول وتخمم، وتضحك وتمسخر في وجهك تبسيمه الصفرة وشبحت الهضره، اللي في قلبه الشر عمره ما يقدر يعاشر، والراجل الحر دايما تلقاه صابر، هادي 10 سنين والراب فوق داري محمل وفلوسها ببدا في راسي ونكمل. Allez, j'ai mes soucis, hein. Et le cap sur le récit. Tout était sur récit. Les bas-fonds de ma Tessie. Si j'allais m'avoir, c'est pour aller, j'ai mes soucis. Pas m'éloigner de bord, garder le cap sur le récit. Si jamais je meurs, caché quelque part sur les bas-fonds de ma Tessie.